أحمد ربي خالق الأكوان وواهب الإنعام أحمد ربي خالق الأكوان وواهب الإنعام والإحسان، ثم الصلاة والسلام يتلى على النبي المصطفى ومن تلا. وبعد هذا النظم يا أحبابي نظمت فيه جملة الأسباب، طريقها مسهل من سلكه نال بفعله حصول البركة. حاضرها ابن المودع وهبان فقد أجاد واستوى البيان، بمركز الشيخ البصير البرعي فكلها مستمعا وانتفعي. نظمت للأسباب مستعينا والعد للواحد والعشرين، أولها أساسها والأقوى إيماننا ثم يليه التقوى. أد الصلاة يا أخي ولازما فإن في أدائها المغانم. كن طيبا واعف عن الأنام وسامحا ترجو رضا العلام. وشكرنا لربنا الرحمن زيادة للعبد في الإحسان. على تلاوة القرآن توجر فإنه مبارك فدبروا. والصدق كان في البيوع لازما ومن يبين العيب كان غانما. وصلة الإنسان للأرحام زيادة في العمر والإنعام. وجاء أن في البكور البركة فجد في اغتنامه بالحركة. واجتمعوا في أكلكم يبارك قد قيل في البركة التشارك. بركة فاز بها العرسان عليهما قد بارك الرحمن. ومن على إلهه توكل عليه فضل ربه تنزلا. وأكثروا يا إخوة استغفارا فإنه يعمر الديار. ومن غزا وقصده الجهاد فإنه بهن ما يزداد. كن تاركا للشك والشبهات تركهما زيادة الخيرات. أنفق بإخلاص ولا تباهي وابتغ بالإنفاق وجه الله. وإن دخلت منزلا فسلما عليهم تبركا والتلزما. وأكثرن شرب ماء زمزم فإنها بركة للمسلم. في ليلة القدر الهدى والبركة وإنها بخيرها مشتركة. كذلك الإحسان في الأخلاق فإنها أوفر للأرزاق. تم بحمد الله هذا النظم فاحفظه جيدا فذاك الغنم. والشكر بعد الله رب البشر للشيخ وهبان الكريم الأثري، مصليا مسلما على النبي محمد وآله والصحب.